السلام عليكم. شحال الفران. ça va؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ حنا غادي ندير واحد ال goûter لولادي. ايوا قلت ندير live ونتجمع معاكم و même temps ندير ال goûter. غادي ندير لهم cookies brownie ولا brownie cookies ولا cookie brownie، سميها اختي كما بغيتي. خلاتها وحده، خلاتها وحده، سميه كما بغيتي. الغدا درت لهم الكفتة وعجنت الخبز اليوم. هادي شحال ما عجنت عاوتاني، كل مرة كنعجن. درت الخبز le pain complet اليوم عجنت. هذه درتها ضعيفة حيت انا كنبغيها ضعيف، والاخرين درتهم شوية غلاض على حسب راجلي كيبغي شوية غلاض. صافي، ودرت لهم شوية ديال الكفتة. هادشي اللي كاين. ولدي exceptionnellement تغدى اليوم في الدار، ما مولوش كيتغدى، mais كانوا غايبين الاساتذة ديال الصباح، بدات حتى 1:30. صافي، هادشي كاين. لا، ماشي الشعير، هذه النخاله. Le pain هذا الدقيق الكامل داخل ومن برا النخاله، ماشي الشعير لا. اختي انا كنشري، غنوريكم صباح. انا عجنت بهذا الدقيق الكامل، هو هذا اللي كنشريه، الدقيق الكامل هو français، هو T150. هذه كنعجن بها، d'accord؟ هذه كنعجن بها. والنخاله فاش كنقرص ها هي كتباع فين ما مشيتو، يا اما تسناو، يا اما كتشريو النخاله د القمح، يا اما كتشريو النخاله د القمح، يا اما كتشريو النخاله د l'avoine. انا شاريه هذه، هي النخاله. باش نوريكم، عندي هنا في الكاس، ها نتوما النخاله الفرنسية le 100، d'accord؟ هو le 100، ها هي. شفتوا هذه النخاله اللي كنقرص فيها دايرة بحال الشعيرة. عندكم الصحه. نوريكم الشعيرة وعندي انا عندك نهرس هذا الشيء، ها هو الشعير. عندك الصح، كتشبه له. هذا شعير وهذه نخاله، OK؟ هذه نخاله وهذا شعير، لكن ماشي بحال بحال. هذا الشعير هذا راه قاصح، هذه البلبوله، وهذه النخاله خفيفة كطير. عليكم السلام. فهمتوا؟ فالمهم هذا هو القمح باش كنعجن، وهذه هي النخاله فاش كنقرص باش كيعطيني هذا الخبز. هذا سميتها le 100 النخاله بالفرنسي، باش كيعطيني هذا الخبز هذا. بغيتي تقرصيه في الشعير قرصيه في الشعير، mais انا قرصتو في النخاله ماشي في الشعير. شتي، انا تنقرب لكم غادي تبان لكم نخاله، راه ماشي شعير. ميرسي اختي، الله يحفظك. هانتوما دابا غادي ندير معكم cookies brownie باش نوجدو، باش مع 3:30 يخرجوا ولادي يلقاو ال goûter، d'accord؟ Hop là، ها هي la recette. شفتوا شنو سميتها؟ الفيديو اختي درتو ولكن ما تفرجتوش فيه، تشاف 2000 مره. يلا حطيتو السيمانة اللي دازت، ما كتفرجوش. واش غندير لكم؟ انا درتو حبيبتي، درت لكم المقادير بالماء، بالقياس، بكل شيء. انا ملي كنعطي القياس كنعطيه بالغرام، mais bon. كنصاوب اختي هذا cookie brownie، شتيه؟ هذا هو اللي غنصاوبو. هاد la recette البنات غادي نشاركها معكم دابا، غادي نطيبوها ونديروها مع بعضياتنا. صافي، ها حنا مجمعين وانا غندير ال goûter لوليداتي. بالمناسبة ال Thermomix راه مازال بالتقسيط المريح، 10 مرات، 20 مره، 30 مره، كتجي 49 اورو في الشهر، و20 مرة كتجي 74 اورو في الشهر، و10 كتجي 149، ومعاه ال deuxième bol. احسن حاجة دابا رمضان جاي، معاه ال deuxième bol، OK؟ غادي نبدا الوصفة باش زوين. انا ما عارفه لا مقادير اللي ديك، يخليك عاد قريتهم ووجدتهم. هو ما عنده المقادير وما عنده كل شيء. خصي سميتها le 100، SON، le 100. غادي نرجع اللور، نرجع هادشي، OK؟ غادي نجبدو الوصفة ونديروها مع بعضياتنا. هانتي commencer à cuisiner. قبل ما تكومونسيو à cuisiner قراو واش عندكم المقادير، هذا هو المطلوب منكم. قال لي سخني الفران على 180 درجه. هاني غنمشي نسخن فراني على 180، نشعلو ونرجع. OK، اللي وجدي ال plat، لاطا فاش غتحطي الكوكيز من بغيت ديريهم. قال لي ديري 160 غرام ديال الشيكولا الكحله مورسويات. هنا. 161. OK، قال لي suivant، قال لي غطي مزيان ال bol. من تشوفوا هذا الرسم يعني غطيو. OK، من تشوفوا داك الرسم يعني غطيو. راكم كتشوفوا. Suivant، قال لي 5 secondes طحنيهم ال vitesse 6، الشوكولات زعما. درتي بركوكش في ال Thermomix؟ انا بعدا بركوكش ديال ال Thermomix كيحمقني، حيت المقادير كيجيو هما هادوك، حيت المقادير كيجيو هما هادوك البنات. الا درتو بركوكش في ال Thermomix، شوفوا ها هي، ها هي. غادي نعاودها واحد الطحنه. عرفتوا علاش؟ حيت انا هو قال لي قطعيها morceau يات وحطيها في ال Thermomix، انا ما قطعتهاش، خليتها هكاك. دابا تفكرت، غادي نعاود لواحد الطحينه. Suivant، قال لي زيدي 40 غرام ديال الزبده، 40 غرام ديال الزبده. عقلتو؟ هنا عندي 160 غرام شوكولات، هنا 160 غرام شيكولا ديال ال dessert، وهنا 40 غرام ديال الزبده. هادشي نشوفو شي حاجة نهبطو بها هاد الزبده. ديروا بحال صحاب التلفازه اختي، ما نخدموش عشوائيا. OK، suivant، قال لي ديري هذا هكا. Suivant، قال لي 5 دقائق 50 درجه، غيذوب لي الزبدة والشوكولات، vitesse 2. يا اختي على ما يكمل 5 دقائق اجيو حنا نتجمعوا. ال Thermomix كيسهل عليكم، الا بغيتوه مرحبا بكم البنات. كنبيع في جميع المدن الفرنسيه، فين ما كنتي ساكنة كيوصلك حتى للدار. واستغلوا الفرصة ما حد deuxième bol وما حد تقسيط المريح. درتي مسمن بالصحه، وديروا ما حد تقسيط المريح، كتجي خفيفة ملي كيكون تقسيط المريح. وباش زوينة تقسيط المريح هو انه نهار تجمعوا شوية فلوس وتبغيو تليكيديو الكريدي كتليكيديوه، و sans intérêt bien sûr، ما فيهش الربا. زائد انك ملي كتبغي تليكيدي عليك، ملي كتبغي تليكيدي كتليكيدي، بحال دابا الا جمعتي فلوس وبغيتي تساليه كتساليه. عليكم السلام. Moi ça dépend، اكثرية goûter في الدار، مرة مرة نشري. C'est bien، مزيان تعلمي ديري ال goûter في الدار، يعطيك الصحه. سمعتو مزيان. شنو رايك تشري قطعه ارض وتبنيها انت؟ الا عندك لي قبل لك وثقه ولا غتقبليها انت، انا je suis pour، حسن الشرا. الا انت اللي غتبني ولا شي حد اللي غيقابلك، لان خصك تعرفي اولا بلي البني فني، ثانيا ما كتلقايش الثقه، ما كتلقايش الشخص المناسب اللي ممكن vraiment يوقف لك، فهمتوا؟ اللي vraiment يقدر يوقف لك. انا اغلبية كيك ولا بغرير ولا حرشه في ال goûter. لا حبيبتي، احنا غلاض بلا البغرير وال beignet والحرشه. دابا كوكيز حيت ما غاديش ناكلو، غنديرو للدراري باش ما نشري لهمش من برا. شرينا اخر مرة ما حملتوش. سبحان الله، نقول لكم واحد الحاجه، ملي كدير الحاجة الدار ما كتبقاش تعجبك حاجة ديال برا. هذه بعدا عندي انا بالتجربه، une fois كتولفي حاجة الدار، حاجة برا كتبقى كتجيك خايبه، ما كتعجبكش. شوفوا دابا غير الخبز، يعني الخبز ملي واش الخبز ديال الدار هو الخبز ديال برا، كنعيا وتشري كتشري، ولكن نهار كتعجبني في الدار صافي. Pour mes enfants انا فرت سمعتك تهضري غادية في الطريق حتى سمعتك portable ك شعل راسو. نجوى اختي مالكي portable ك شعل راسو؟ ياك ما portable ك فيه الرياح شعل راسو؟ تلقاش كيما حاجة نتاع الدار، لا كاينش بحال الحال. واخا غير خبز، واخا غير الخبز وتاكلي معاه اتاي والزيت، واخا غير الخبز، ما كان لا حرشه لا مسمنه، غير الخبز بنين مزيان. شحال شريتي الكلاش في يدك؟ شريتو ب 700 الاورو. ناري انا شحال ما عجنت وحشت خبز الدار. لا حتى انا، ما انا قلت لكم دابا ملي سعيد وردي السلام، شنو زعما بز الجميل كيضحكوني شي وحدين. كتب لنا السلام، غنكتب لكم عليكم السلام. عرفناك بدا لا مرا ولا راجل. الفران وصل 180 درجه، علمني بلي راه وصل لها. اختي كتبي لي السؤال ديالك في انستغرام وغنجاوبك. انا التليفونات ما كنهضرهم لا في انستغرام ولا في حاجة اخرى، يعني فقط في ما يخص ال Thermomix اللي كنهضر مع الناس في التليفون، اما في مواضيع اخرى لا. راه حنا هنا، راه حنا مجمعين، ولا كتب لي شي واحد شي سؤال كنجاوبو avec plaisir. اجيو نكملوا الوصفه، تعالي يا اختي. المهم suivant suivant، قالوا لي جيبي ال fouet ونشوفوا لكم بعدا. ها نتوما شفتوا، ها هي الزبده، هذه راه غاناش واعره، الزبدة والشوكولاط، الزبدة والشوكولاته. نجيب ال fouet ونجي. سيت ما وجدتوش. ها هو ال fouet، هذا هو le fouet، قال لي ديريه لداخل، هاني درتو. بلاتي نحطو مزيان، تاكدوا اللي حطيتو. Suivant، 90 غرام ديال sucre en poudre، قالك 90 غرام ديال سنيده. 90 غرام سنيده، bon 94، c'est pas grave. Suivant، واحد l'extrait de vanille، عندي غير شوية هنا، ما عرفتش فيها cuillère ولا لا، ما بقاتليش، عندي واحد شويه، والله ما عرفت. ما عنديش بزاف سالات اللي خصني نشري، عرفتو باش نجهدها شوية غادي نزيد واحد الفانيلا، واخا ما كايناش معليش، كنجيبها انا معايا من المغرب. غادي نزيد وحيده. هذا الخماره وداكشي البنات كنزيد من المغرب، نجيبهم من المغرب، حيت في le livre marocain ديال الترموميكس كيخدموا بالخماره ديال المغرب. دائما لاحظوا هذه القضية، ملي كيكتبوا لكم خمارة وحده في الكتاب اللي عندها الترموميكس اللي كدير الوصفات، اللي كيكتبوا له خمارة وحده راه ديال المغرب فيها 7 غرام، ما فيهاش 14. ديال هنا فيها 14، يعني الا درتي ديال هنا ديري النص. Deux œufs، بيضتين بيضتين يا اختي. انا ما كنشريش البيض الماركه، من نهار قالوا دوك الماركات وليت نشري غير ديال بورخوص. هذاك ديال بورخوص صدق ما فيهش المشاكل، البيض ديال الماركة هو اللي فيه المشاكل. الله يحشرنا مع الفقراء اختي، الله يحشرنا مع الفقراء. شنو غادي نديرو اخوتي؟ قال لي tourner ال vitesse 4 باش نخلطو. مريم في فرنسا كاين 14 غرام وكاين 16 غرام وكاين 11 غرام على حسب منين كتشريها. كنجيب هادي بالمناسبة، هذا ما فيهش الخماره، كنجيب هادي ديال 7 غرام، non هادو فيها 10، كنجيب هادي ديال 10 غرام OK، وجايبه ديال 7 غرام. وكنجيب هادي ما كايناش هنا نتاع مازهر، بحال مازهر ب la vanille وهي مازهر OK. نكملو باش نديروه يطيب. ما كاينش une astuce اختي pour Cookidoo. Cookidoo راه ماشي ديال الترموميكس، راه كيعطيوكم شوية ملي كتشريوه. Cookidoo ديال مواليه 50 غرام د الفرينة. Cookidoo عرفتي شنو هو Cookidoo ولا ما عرفتيش؟ درت 55 معليش. عرفتي شنو هو Cookidoo؟ واش عرفتي شنو هو Cookidoo؟ Cookidoo راه ناس، راه عالم كيتيستي les recettes وكيكتبهم لنا، راهم ce sont des salariés خصهم يتخلصوا. لا اختي انا كناكلو ولكن ما كنشريش دوك الماركات اللي قالوا د البيض وصافي. المهم ما كاينش astuce، بغيتي Cookidoo كتشريه، sinon كتشري الكتوبه. الا ما بغيتيش Cookidoo، Cookidoo c'est moins cher، 60 اورو للعام، اما الكتب كيتباعوا ب 30 اورو 20 اورو للواحد، يعني جوج كتب ماشي هي 10,000 وصفه في Cookidoo. قال لي حيدي ال fouet، غادي نحيد ال fouet البنات، ها نتوما غادي نحيد ال fouet. ها على قد ما تقدري، على قد ما تقدري يا اختي. اختي البيض ما تشريش les marques وصافي. هناك شريت ديال 30 حبه marque ليكوف ما فيها والو. Les marques ديال les centres commerciaux، les centres، les supermarchés البنات. ها نتوما بعدا نكملوا الوصفة. 125 غرام pépites de chocolat هادو. المهم داكشي اللي عندي غنكبو شوية زايد معليش. 60 غرام ديال ال noix، ديال الكركاع، c'est bon. ها هو هرمشتو شوية، bon ما هرمشتوش بزاف، خصني نهرمشو. Suivant، دابا غادي غير نديرو تخليطه باش نجمعو. 10 secondes ال vitesse cuillère. Une fois par an Cookido، مرة في العام. ها هو البنات، ها هو كوكيز ديالنا. شوف، خصني دابا نهز بالمعلقه ونبقى نحط، حيت قلت لكم هذا ما بين brownie و cookie. Cookie، d'habitude les cookies كنحطوهم في الثلاجه، هذا ما محطوطش في الثلاجه، d'accord؟ حيت كوكيز دائما قبل ما تشوفي كوكيز باش ينجح لك، قبل الا درتي غير كوكيز، قبل ما ديريه يطيب كتحطيه في الثلاجة حتى كيشد راسو، بحال المكرونه البلدي، بحال المكرون البلدي ديالنا. ها غنديرو كبير ونشوف نطوي. بحال المكرون البلدي ديالنا، خاصك تشديه كبير وتهذا. Non، ما جاريش بزاف. هذه هي la recette. هذا ماشي كوكيز، هذا ماشي كوكيز. دابا غادي نديرو كما قلت لكم، غادي نديرو السلاطه، ولكن باش نجيب معلقه. الاخت اللي كتبت لي جاري، راه فيها غير 50 غرام فرينه. هاد la recette فيها 50 غرام فرينه، غير باش زعما نشرح لك، ما فيهاش الفرينه، اعتبري كاع ما فيهاش الفرينه. 50 غرام راه rien du tout، ماشي شي حاجه. راه ما كيجيش مدور نيشان، كيجي هكا سايح بحال هكا وكتبقاو تحطوا. قالت لاله خليو ما عرفتش كتشوفوا عاوتاني ولا درت لكم هاد le bol هنا. المهم سمعتوا، قالك خاصكم لاله تخليو 5 سنتيمتر ما بين الوحدة والوحده حيت غيكبروا. انا باغي نديرهم شوية كبار حيت ما فيها ما يبقى يجلس هنا يلعب، ديش مع اللعب. حاولوا باش تحطوهم في شكل دائري وصافي، حيت غادي يسيحوا، حيسيحوا يا اختي، حيسيحوا زي ما سايحين شي وحده. غنحاول نكبر، عندي لاطاس بزاف، ما عنديش مشكلة في اللاطاس. نحاول نبعدهم على بعضياتهم 10 دقائق. وني لابسه التريكو. هي واش كتعاودوا بلا هذا الشيء هذا؟ دابا خليو هذا الشيء يطيب حتى يسالي. فكرتوني حاجة اخرى انا ما درتهاش، غادي نقول لكم شنو هي. هما كاتبين chocolat noir، d'accord؟ كاتبين بلي خصنا نديروه بال chocolat noir. انا درت chocolat au lait، ما درتش chocolat noir حيت ما عنديش، d'accord؟ فهمتوني شنو بغيت نقول لكم؟ يعني ما ديروش الشوكولا بالحليب، من الاحسن ديروا الشوكولا الكحله، ماشي ديك اللي كتجي شوية كحلة باردة حيت شوية الحليب. راكم فاهمين، اللي كيطيب راه فاهم هذا الشيء بلا ما نشرحوا له، انا اللي موالف بالكوزينه. عليكم السلام. بال بقات 5 دقائق ونحيدو من الفران. لما فيهش الخماره، non. هذا brownie cookies، brownie ما عمره ما كيكون فيه الخماره. كوكيز كنديرو فيه الخماره وغير شويه، mais ال brownie ما كنديروش فيه نهائيا. Cookies si، كنديرو خماره، كنديرو البيكربونات الصوديوم. هادشي علاش سهليك السكر بزاف. وصفه على ال Thermomix ها هي. اش رايك في الراجل قاطع الهضره؟ ماشي مشكل بالنسبة لي، ولكن الدراري ومسؤولياتهم، صيفطيهم له يهضروا مع باهم، يقولوا له بغينا وخصنا، بغينا وخصنا، بغينا وخصنا، وخصنا وخصنا، وبغينا وخصنا، وخصنا وبغينا. حتى هما من غادي يصدعوه، من غادي يصدعوه غادي يفهم، من غيصدعوه غادي يفهم، حيفهم. قبيلة قريت وحده في فيسبوك ولا في انستغرام ما عرفتش، كتسولهم، قتلاتني بالضحك. ما كيطيبش في ال Thermomix؟ Non، ما غاديش يطيب في ال Thermomix، هذا راه كاطو. كاين الحوايج كيطيبوا في ال Thermomix mais ماشي brownie ولا الكوكيز. كاين les gâteaux اللي كيطيبوا في ال Thermomix وكاين اللي كيطيبوا في الفران. قلت لكم وحده قتلاتني بالضحك، قالت لك شرات شي ارض، يمكن ورثت وشرات شي ارض وبناتها فلوسها. المهم بناتو كملت، جات عجوزتها وقالت لها ولدي الاخر على خو راجلها غيبني فوق منك، راه تقهر بالكرا بغى يبني فوق منك، وكتسول زعما البنات شنو دير. ضحكتني، كيضحكوني اللي كيسولوا شنو يديروا في شي حوايج، شي حوايج كنا نطلقوه هو وامو وخوه. كتبتها لها في التعليق، قلت لها طلقيه هو وامو وخوه، حيت قالت لك من عجوزتها من قالتها عجوزتها لراجلها اللي هو ولدها، قالها مرحبا به يبني فوق ما بغا. Voilà، هذا كنشوف دابا نتيا ارضك ورثتي فلوس على والديك وبنيتيهم، وراجلك ما عندوش علاقة ويجي خويا يبني فوق. اول حاجة بعدا من يبني فوقك غيكون ديالك، قانونيا ديالك. يعني حتى هو راه ضايع فلوسو. تاني حاجه، اش جا ما تخرجيه، اش جا ما تخرجيه المحاكم. ميرسي اختي ريم. شوف شحال باقي من دقيقة لهاد الكوكيز، بقات 2 دقائق، 2 دقائق اللاطه الاولى. ويلي فرن بعدا. بحال هاد العكايزات اللي كيديروه بالتعيش ما كنحملهمش، كنحملهمش. يعني okay ولدك تبغيه يعطيك بزاف د الحوايج عادي، ولكن باش انك تمشي تبغي ولدك الاخر يبني فوق ولدك، لا، ماشي حتى ديالو. حتى صورة الدار ولدي غادي يبني الفوق. علاش نحط صورة الدار؟ وعلاش بالسلامة نحط لك صورة الدار؟ ورتيها معايا، بنيتيها لي. ما غادي نقول لكم، بلاتي نشوف هاد الفران، واخا بقات دقيقة on sait jamais، خصني نشوف. لا، نحترم الوقت، نحترم الوقت. كوكيز وبراوني وهذا الشيء كامل من تجبدوه من الفران خليوه حتى يبرد شويه، حيت ملي كتجبدوه من الفران كتحسوا به بحال باقي خضر، كيكون عاد، حيت ما فيهش الفرينه، فهمتوا؟ فيه شوية د الفرينه، كتحسوا به ما شادش راسو. داكشي علاش خليوه حتى يبرد شوية عاد حركوه. بحال الغريبه، بحال الغريبه، نفس الطياب ديال الغريبه. شفتوا غريبة الا هزيتوها سخونة كتفرست لك في اليد، non، خليها تشد راسها. هذه غبية. هافاك حطوا لينا الفيديو ان شاء الله غنحطو الزمر كامل في جبل. انا بعدا ما نبقاش، لا، الا عكوزتي جات تهضر نخليها تهضر العام طويل. ها هو كيصوني عليا، قال لي تصال الوقت بصح باش راجلي يعطيها الحق ويقول لها يجيبني فوق ما بغى. لا، هنا stop، هنا وجمعت مدام. راسي ولا قد هذيك اللي كتباع بدرهم في المغرب ولا 2 دراهم، هذيك غريبة. دابا غنخليه هكا حتى يبرد عاد نهزو نوريه لكم البنات، ما نبقيش فيه. طيب واش بصح كاين abonnement في التيرموميكس؟ اختي c'est un choix، انت ملي كتشريه كيعطيوك 3 mois gratuits، ولكن c'est un choix. بغيتي تجدي l'abonnement جدية، ما بغيتيش ما ديريهش، ماشي obligation، ماشي بالسيف عليك ديريه، اختيار. اصلا مثلا انا ملي كيشريو من عندي البنات كنصيفط لهم le livre ديال تيرموميكس Maroc، جوج les livres en PDF فيهم اكثر من 700 وصفه ديال les livres marocains، فيها العجب، فيها الطياب البلدي، فيها الكاطو المغربي، فيها العصير، فيها العجب، فهمتي؟ زائد كاين 250 وصفه كتكون fixe تيرموميكس، ما كتحيدش، كتبقى عندك à vie، les bases كيبقاو دائما عندك. كوكيدو فيه 10000 وصفه، هذيك 10000 وصفه كيعطوك في الاول ملي كتشري كيكون عندك 3 mois، بغيتي تجديها من بعد جديها، ما بغيتيش ما تجديهاش. نقولوا حنا مثلا تسالك شي نهار وجلستي واحد 6 شهور ولا عام ولا عامين وبغيتي ديريه ديريه، ما كاينش obligation ديريه دابا ولا ما ديريهش دابا ولا عادي، بحال اي abonnement. و 60 اورو في العام ماشي غالية، 60 اورو في العام، راه كاين اللي كيخلص 60 اورو في التليفون في الشهر. هادو كلهم تقدروا ديروا الوصفات في الترموميكس. ملي كتعلموا الترموميكس وكتوليو تميتريزيوه كاع هاد الوصفات هادو كلهم تقدروا ديروهم. شفتوا هاد الكاطو اللي هنا كله كنديروه في الترموميكس كله. une fois كتعلمي الترموميكس كتبقاي تخدمي manuel، الكتوبه ديالك القدام جمعيهم، السلاطات، البسطيلات، الكسكس، اي حاجة، اي حاجة عندك ديريها في الترموميكس. ماشي obligé كاع يكون عندك كوكيدو، الناس اللي كيخافوا من كوكيدو هادشي كله اختي كتقدري ديريه في الترموميكس، ما محتاجاش انت كاع لهاد كوكيدو. بلاتي نخبزها سخونة البنات، شفتوا كيفاش جا؟ الا بغيتوه كحل ديروه بالشيكولا الكحله، انا دايرة بالشيكولا د الحليب، chocolat au lait. كاع يا معلك. وديك les pépites chocolat ما دابوش، كتحسوا بهم ما دايبينش بزاف. كاع نصيحة. دابا من دقتو، حيت انا قلت لكم اول مرة كندير هاد الوصفه، نقصوا، ما ديروش 90 غرام سكر، ما ديروش 20 غرام سكر، فيها 90. ديروا السكر، ديروا غير 70 غرام، ما ديروش 90، ديروا غير 70 بركه. عرفتوا؟ اسمعوني، الا درتو ال chocolat noir اكثر من 70% ديروا 90 غرام سكر، حيت مرة انا درت chocolat au lait نسيت، كان خاصني نقص السكر حيت درت chocolat au lait، ما درتش انايا الكحله، نسيت بلي غندير الشوكولا الحلو، الشوكولا حلوه. اخيرا خرجت واحد شوية الشمس، حتى نشرت انا حوايجي حتى نشرت حوايجي في البالكون. اول حاجة تنقصي فيها السكر، وهداك الشيء علاش زوين في maison. Toujours trop sucré، ça dépend les recettes، كاين شي recette sucrée وكاين شي recette لا، على حسب الشيكولا. بحال دابا على حسب le chocolat، انا اصلا درت شوكولا حلوة، ما درتش 70% كاكاو. داك صحة ما زوين، حيت كتحسوا ملي كتكونوا تمضغوه كتحسوا به معلك، وكتبقاو تحسوا بداك الكركاع والشوكولاط، les pépites de chocolat كتبقاو تحسوا بهم وداك الكركاع. اللي ولادها ما كياكلوش الكركاع دير البندق ولا دير اللوز ولا تشوف باش تعوضو. كاين دراري ما كيبغوش الكركاع بصح كياكلوا اللوز، كياكلوا les noisettes. سلكنا ال goûter، بقى العشاء. سلكنا ال goûter، دابا بقى العشاء. ال goûter ياكلوا وحده وحده، ما يقدروش ياكلوا اكثر. والله لا بقى العشاء. داك الصحة. انا شي مرات كندير دقيق اللوز في شي حوايج، ça change rien، حيت 50 غرام فرينه بحال درتي لوز بحال درتي فرينه. Une soupe كوليها نتيا، يقولك واش راه حنا ناعسين في السبيطار. هادو الا درتي لهم une soupe بوحدها من ودنيها يقولك واش ناعسين في السبيطار. مع الا درتي لهم une soupe معاها بريوات ولا قرينطات ولا شي فيلم ولا شي كيش ولا شي بيتزا. اما الا درتي la soupe من ودنيها يقولك واش راه حنا ناعسين في الطبيب. انا جوج فور باقي goûter. Si j'ai pas mis le noix, mais c'est très bon, c'est vrai un peu sucré. Oui. تانتي وانتي اش من الشوكولا اللي درتيها عمران اميره؟ حيت عمران اميره دارت la même recette من شافتني كنديرها انا دارتها. تقدري ديري دقيق الزرع، تقدري ديريه. الحمد لله انا غندير tortilla للعشاء بصحة، عاد كي درتها في الغدا درت شي chocolat noir. خويا محمد لاباس الحمد لله. هاد الساعة ما قادرة اختي، راني قلتهم دابا نحطها لكم، دابا نحطها لكم. الحمد لله الحمد لله يا حياتي. تانتي صح لك في الفران ولا بقى شاد شوية راسو؟ Les prochaines fois je vais mettre les noix pour voir la différence. زوين بال noix. هند اختي على ال Thermomix مرحبا. على حاجة اخرى ما كنتواصلش في التليفون، كنفضل نقولها لكم هنا على حاجة اخرى، حيت كيعيطوا لي شي حنا كيهزوا المرتي وكيبقاو يعيطوا لي ف non. Mais على ال Thermomix 07 78 82 22 36 راه مكتوبة عندي de toute façon في التيك توك، الا خرجتي الصفحة ديالي راه مكتوبة. انا درت saumon et haricots verts et les épinards et salade pour الغدا بصحة. انا لا درت الكفتة هاد النهار، درت لهم طاجين خفيف ظريف ديال الكفتة وصافي. اصلا كنت غنتغدى غير انا وراجلي، صدق الياس تا هو مغدي معانا، الاستاذ ديالو غاب. انا راه قلت لكم دائما انا عندي العشاء هو الرسمي ماشي الغدا البنات. حنا في هاد الدار عندنا العشاء هو الرسمي في الايام العادية، حيت ولادي ما كياكلوش في الدار. عندنا العشاء يعني رسمي على الغدا. عندنا ترى معقوله. ميرسي سي، الله يحفظك. عليكم السلام نصيره. حتى انا العشاء، حتى انا ما كاين حتى واحد اللي يتغدى فكطيبي. ميرسي سي عمي، moi aussi le soir et la journée راني بوحدي، ناكل اللي كاين ولا ما تاكليش كاع، soit تاكلي اللي كاين soit ما تاكليش كاع. وهذاك franchement انا شي مرة ما كنطيبش وكنبقى نقب منا ونقب منا، كندم. ولكن اكثريتي كنحاول ندير شي ساندويتش ولا سلاطه ولا العشا. كنسخن المسمن farci ليا une copine وجديه، الله يخلف عليها. حنا حتى انا العشا هو الرسمي. عليكم السلام. ben oui، كتنقي مزيان. الدراري ما كينفع معاهم غير صدر الدجاج ولا كفته، شحريهم وزيدو شي حاجه. اللي البارح درت لهم فخاد ديال الدجاج في الفران مع la purée ديال pommes de terre. الكفتة ديال الدجاج انا ولادي ما كياكلوهاش. صدر الدجاج خصهم ياكلوه يا اما pané يا اما المهم في الفران ولا بحال هكا. اختي ما عندنا جديد، الحمد لله. خلاوها نقالزه، not news good news. كيقول لك لا اخبار يعني اخبار جيده، حيت الخبارات كيكونوا ما كيكونوش. انا وبابا ما كليناش la purée. شنو كلينا؟ انا ما كليتش la purée، وهو كانت شيطه البصاره من الغدا وكلا البصاره باهم مع الدجاج، مع الصدوره ديال، مع الفخاد، ماشي الفخاد، واه الفخاد ديال الدجاج اللي درت في الفران. انا لا كليت غير داكشي. سنة finalement الحمد لله j'ai eu ma nationalité française. مبروك عليك، الحمد لله، بصحتك la nationalité française. قالت لها وحده قبيلة لقيتها كاتبه لي تعليق، قالت لي كيفاش نمشيو نستقروا في البلاد ونديروا المشاريع وحنا ما عندناش الحق نكملوا اكثر من 3 شهور في البلاد؟ قلت لها راه هادشي علاش خصك الجنسية الفرنسيه. الناس من كيديو الجنسية كيولي عندهم الحق يمشيو لبلادهم يجلسوا حتى عام ولا عامين ولا 3 سنين ولا 4 سنين ولا 10 سنين، ماشي بحال اللي عنده la carte séjour. انا ولادي ما ياكلوش لي مرقه ولا الطاجين جوج مرات في الشهر. ça dépend شنو. بحال دابا الدجاج والزبيب كيبغيوه ولادي، الا طيبت لهم مثلا الدجاج والزبيب كيموتوا عليه، ما عندهمش مشكل. ولا اللحم بالدجاج والزبيب والحمص كديروه نتوما؟ حنا كنديرو اللحم بحال الكرعين، ولكن اللحم بالزبيب والحمص كيجي بنين. بحال دابا غادي تقولي لي البطاطا والزيتون كياكلوه، بصح غتقولي لي خرشاف، سفرجل، هاد الحوايج لا، كاين غير ديك المريقه وشوية د اللحم. عقبالك فهمتوا؟ فالدراري c'est comme ça، ماشي كلشي كيبغي. وحتى في المغرب ماشي كاع الناس كتبغي الطاجين، ماشي كاع زعما ولاد المغرب راهم كيبغيو المرقه وداكشي، ماشي كلشي. حتى هما بحال ولاد هنا، انا كنشوف ولاد خوتي بحال، حتى هما خصهم البيتزا، حتى هما خصهم les tacos، حتى هما خصهم هاد الحوايج. يعني الا حطيتي له طاجين وحطيتي له تاكوس كيمشي التاكوس، حطيتي له طاجين وحطيتي له بيتزا كيمشي البيتزا. حتى ولاد المغرب ça n'a rien à voir، راه الدراري هما الدراري. عرفتوا شكون اللي كياكل كلشي وما كيتخنتش؟ هما اللي ماماتهم ما كيطيبوش. من تلقاي شي ولد كياكل كلشي وكيجي عندك وكياكل كلشي، عرفي مو مسكينه ما كطيبش، عارفين في دارو مدوزه غير مكرونيه وسباغيتي وتخربيق. فمن كيمشي لشي دار حطيتي له كسكسو كيطيح فيه، حطيتي له لوبيا كيطيح فيه، حطيتي له عزن كيحط فيه. انا لاحظتهم في la famille ديالي، لاحظتهم. شكون اللي ما كيختارش، شكون اللي ما كيعذبش؟ هو داك اللي ماماه بينها وبين الطياب الخير والاحسان، هي مشغولة هي ما كتعرفش طيب، ما كطيبش، يعني كتبقاي خدامه ومشغوله. هادوك ما كيختاروش ولادهم، ماشي بحال ولادنا، حطي له هادي وحطي له هادي وحطي له. خلاتها كوثر بنتي قالت لي تقولي راه حنا في المغرب، فحنا ما كاينش فرق. بحال دابا انا ولادي ملي كيمشيو للمغرب ما كاينش فرق، ما كاينش مثلا غادي نقول يا ربي غادي نمشي للمغرب وغادي ناكل كسكسو، يا ربي غنمشي للمغرب وغناكل الرفيسه. كناكلو هنا الرفيسه، كناكلو كسكسو، حنا كنطيبو كلشي، حنا كنطيبو كلشي. فولادنا ما فيهم الفشوش، حيت كيذوقوا كلشي، حيت كياكلوا كلشي كيتفشوا. انا بنتي ما تبغيش ni طاجين ni العدس ni الكسكس، juste des sandwichs، pizza، gratin، كفته. انا عندي وعندي، عندي اللي كياكل الطاجين ماشي هما اللي كياكلوا العدس، عندي واحد اللي كياكل العدس. انا كنطيب، ولادي ما شاء الله كياكلوا كلشي. ماشي كلشي ولادو كياكلوا كلشي، mais la plupart ديال النساء اللي كيطيبوا ولادهم كيتخنتوا، كيوليو يختاروا. La plupart، هادي معروفه، كاع اللي كطيب ولادها كيختاروا، كيوليو صافي مشاب شبعوا كلشي، شبعوا طاجين، شبعوا رفيسه، شبعوا، ما فيهمش ماشي انا لاحظتها، ما صافي كيوليو شبعانين. داكشي اللي كنطيبو حنا هنا في المغرب ما كيطيبوهش. كانوا كياكلوا، دخلوا المدرسة تفلسوا. على un certain âge كلشي ولادنا كيكونوا ياكلوا كلشي، غير ملي كيفوتوا داك l'âge لا. انا عندي الياس مثلا كان كياكل الفرماج، كان كياكل الفرماج حيت كنت نديرو له في la purée، كنت نديرو له شي مرة في une soupe، كان ياكلو. دابا من كبر ما بقاش ياكلو، قلت ليه ما ياكلش ال fromage، mais حتى لديك 6 سنين كان كياكل الفرماج، كان كياكل جميع انواع الخضر حيت كنت كندير له الصوبه. كان كياكل جميع انواع الخضر، القرعة الخضراء، les haricots verts، كنت كنخلط كاع الخضره، القرعة الحمراء، البطاطا الحلوه. راكم عارفين ملي كنطيبوا une soupe للدراري الصغار، كان كياكل كلشي. هو بدا كياعي، خلاوها هادوك، بدا هو باغي ياكل، صافي ما بقاش ياكل هادشي، بقاش ياكل الخضره. الخضرة الوحيده، جوج خضر اللي كياكلهم دابا، البطاطا والجلبانه فقط، فقط البطاطا والجلبانه. انا حتى كبر عاد مبقاش يحمل الفرماج، حتى ولا هو كيختار. كان كياكلو عادي، كنت كنديرو في soupe كياكلو. ولدي تغير، مبقاش ياكل الكسكسو. كيكونوا انا كوثر ولؤي كياكلوه، اللي الياس ما كياكلوش. ولكن عاوتاني الياس كياكل البصاره والعدس، وهما ما كياكلوش البصاره والعدس. هو البصاره والعدس عمرو، ولكن هما البصاره والعدس ما عندهمش معاه، ما يبغيوهاش. والحريره، الحريره غير هنا هنا قطعها. وعباد الله كان يموت على الحريره، كان يموت على الحريره، خطره واحدة ما بقاش يبغيها. واش عادي تبلع الشهية في le début de grossesse؟ كنحس بالشبعه، جاوبيني. ممكن، كاين اللي كتوقع له، ولا كيكون يعيف وما كيبغي يبغي حتى حاجه، على حساب. كلشي عنده مشكلات مع الولاد. اللي شفتهم كياكلوا، اللي حطيتيه لهم كياكلوا، تلفت، كيقولوا كلشي. هما اللي ماماواتهم ما كيطيبوش، هادوك اللي ماواتهم نهار نهار ما يطيبوا، يمصروا كي كنقولوا حنا، صافي. انا كيتشرطوا عليا، طلع يدم. لا، ما كنوصلش للمرحلة ديال كيتشرطوا عليا، حيت كنعرف شنو كياكلوا، يعني عارفه شنو كاين. البارح تخيلوا درت في الغدا البصاره لالياس وباباه راجلي، وانا بغينا ناكلوا البصاره. تخيلوا هما شنو درت لهم؟ درت لهم السوشي، والله القسم. هم درت البصاره في ال Thermomix، bien sûr درتها كتجي واعرة وفاضيه ناضيه. حطيتها à côté وشديت ال bol الاخر درت فيه الرز ديال السوشي. ما جا ودرت سوشي كبير، ما درتش السوشي بالحبه حيت ما كانش عندي الوقت. البارح الاربعاء، راكم عارفين les activités وداك التخربيق. شديت لاطا ودرت فيها السوشي كبيرة بحال un cake، واحد السوشي، درت الروز، درت عليه فوق منه الخيار، فوق منه l'avocat، كان عندي شوية د الكروفيت، شوية ديال ال saumon، شنو درت اخر؟ السوريمي حتى هو، عقلتش درت شي حاجة اخرى. عمرته مزيان، عاوتاني درت الروز ودرتو في الثلاجة شد راسو. من جا قطعتو لهم بحال الكيكه، كلاو السوشي بحال الكيكه وابخي شبعوا، لان الروز كيشبع وكانت كمية كبيره. راجلي ما كيبروغرامي، ما يفكر الوليدات. دابا قلت له نقطعو بالعطله راس العام، طامع فيا، كيدعي ما عندوش. ديري نتيا بالنص بالنص وخرجوا في العطله، كيجي بنين. انا كنطيب مزيان، ولكن ولادي بغاو غير دجاج في الفران فقط. ديريه وما عندهاش علاقه، وهذاك هو المشكلة فاتي. راه حنا نقول لك اللي كطيب مزيان وكتعرف طيب وبكلتها بنينه وتضل طيب، هي اللي ولادها كيتشرطوا، حيت صافي ذاقوا الحاجة اللي كتعجبهم. ماشي بحال اللي مساكن مهم حارماهم، ما كطيب ما والو، هادوك كيطيحوا في الابيض واليابس. ولادنا هذاك الخنات العوج، هذيك كنعرفوا نطيبو، هي اللي خرجت عليهم. انا قلت لك بحال دابا في الليل البنات شنو غادي ندير؟ دابا في الليل، هانتوما سمعوا، في الليل شنو غادي ندير؟ شنو غندير في الليل؟ غادي ندير الكفتة حيتاش خليتها من قبيله. انا الكفتة اللي طيبت في الغدا قلت لكم راه هزيتها من الكفتة ديال الليل، كنت جايبه واحد الكيلو د الكفتة. غندير الكفتة ب la sauce، وشنو غادي نرافقها؟ انا وراجلي وكوثر لؤي غادي ناكلو معاها الكينوا. ما غاديش ندير الروز وما غاديش ندير les pâtes، حيت بالليل ما بغيتش ندير روز les pâtes، غندير الكينوا. والياس غنسلق له شوية د الروز، فهمتوا؟ اختي خديجه، انا ولدي راه شبع لوبيا ولفت، شبعهم من كان صغير وما من كبر ما بغاش يقطعهم. انا ولادي. كنوكلهم البطاطا الحلوة ملي كيكونوا صغار، القرعة الحمراء، اي حاجة تتكون في الراس كيكونوا ياكلوها. Une fois كيوصلوا الواحد العمر ديال الاختيارات كيبداو. ها كيدير sport، bien sûr كيدير sport. ففهمتوا؟ صافي، هادشي اللي كاين. بحال دابا كيما قلت لك، la sauce ديال الكفتة راه حنا غناكلوها مشروكه، ولكن كل واحد شنو غيكون في الطبسي. باش ما ناكلوش الخبز غادي ندير شوية ديال الكينوا لينا حنا، وهو غنسلق له شوية د الروز. Le goût change، oui، le goût change. حتى الاختيارات. شحال تقامت عليا المشي ديال ديزني؟ الدخلة بوحدها ب 105 اورو، ما فيهاش l'hôtel. انا كنت مشيت déjà l'hôtel، ما عجبنيش، ما نكذبش عليكم. البيت اللي كنت فيها انا وصاحبتي ب 500 اورو الليله. البيت فين كنت ناعسه انا وصاحبتي ب 500 اورو الليله، والله ما عجبتنا نهائيا. اختي، واش كاين مرا ما طيبش؟ هذا كاينين. تخيلي الا جاتك غريبه، راه كاينين، كاينين وما اكثرهم اللي ما كيطيبوش. جاتني بين الطيارة وال parc و l'hôtel يومين 800 اورو. قال لي طامع فيا وقلت له عطيني، قهرني. ما فهمتش اختي. شوفي، ديزني في العطلة دابا راه ب 64 اورو حيت ماشي العطله. دابا ديزني راه رخيص، يعني اللي بغى يمشي برخا هي دابا، ولكن خصو يغيب لولادو من المدرسه، يغيب لهم باش يديهم لديزني. ما فهمتش شنو كتبتي. جاتني بالطيارة وال parc و l'hôtel يومين بشحال؟ ب 1500 الاورو. قال لي لا طمع فيا وقلت عطيني 700 الاورو، قهرني. هذيك هي اللي غادي تجيك 1500، هذاك هو الثمن، l'hôtel وال parc هذاك هو. يمكن ما فهمتيش خديجة اختي. واش حنا نشرحوا لك بالخشيبات؟ الا ما كتفهميش شنو غنديروا لك؟ راه ملي كنقولوا ما كطيبش، يعني ما كطيبش الماكله، يعني كتجيب les sachets ديال مثلا la purée وكتعطيهم لهم، و les poissons panés ودجاج pané و les cordons bleus، يعني غير داكشي الجاهز. كيشريو ماكله واجدة غير كتسخن ولا كطيب نص طيبه. هادو هما اللي ما كيطيبوش، ماشي ما كياكلوش. قلنا ما كيطيبوش، ماشي قلنا ما كياكلوش. ولادهم ما كيعرفوش الطياب الحقيقي، ما كيعرفوش الطاجين، ما كيعرفوش الماكلة بنينه، ما كيعرفوش شنو هي. كيعرفوا ال fast food وكيعرفوا داك التخربيق، فهمتي؟ هادو هما اللي ما كيطيبوش، ماشي كيخليو ولادهم بالجوع. يعني شاريه بيتزا surgelée عام على طول العام، يعني تحلي الثلاجة ديالها كتلقاي غير ال congelé وال surgelé، هادو هما. واش فهمتي؟ ماشي قلنا لك ما كيطيبوش يعني ما كيخليو ولادهم بالجوع، non، يعني ولادهم ما كيستصيغوش الماكله، ماشي بحال ولادنا. انا بعدا ولادي نهضر عليهم ولاو كيعرفوا، ولا حتى هما عندهم. من كيكوني اصلا ولادك انت كطيبي كيوليو حتى هما كيفهموا في الماكلة وفي الاذواق. خويا كيجيب الفطور من عند مول المحلابه في المغرب، سعداتو. حتى انا اختي كنت في المغرب نجيب من عند الفطور. واش ال frites وال poisson pané ماكله؟ Exactement فردوس، frites، poisson pané، cordon bleu، تا تا هما. انا خويا في الالمان ما جاتنا حسن. اختي، شنو نديرو لك اختي؟ انت خوك في الالمان، حنا شنو نديرو لك؟ شحال كيتقام عليك في الشهر من ال salaire ديال الدار؟ حيت كلشي غالي. Ça dépend، الا كنت منظمه، هو جا اي، الا كنت منظمة يقدر يقام عليا ب 600 الاورو، الا ما كنتش منظمة يقام عليا اكثر. كلشي على النظام. شوفي، كاع كتجينا ديك الفترة تقدري ديري ولادك frites و poisson pané ولا دجاج ولا، mais مرة في السيمانه، مرة في 15 يوم، فهمتي؟ كتجيك ديك الحاله كتكوني عيانه وما قاداش، باغية غير تسلكي، ولكن دائما لا. مشيتي كلشي ما بنتي الا ماشي طريف كلشي ما تبغيش تاكل. ايوا شتي، هادي بعدا كتعرف الذوق. شي نهار الا درت ليهم frites و poisson pané كنحس بالذنب وكنكون مشغوله. حتى انا كتوقع. ال poisson pané بعدا jamais في داري، ما عمرك في حياتك ما تشوفيه. هانتوما ما عرفت شحال نتوما متبعيني، ما عمرك في حياتك ما غتشوفي ال poisson pané في داري. وحتى le poulet قليل، rare كنديروه في الدار، كنشري le blanc de poulet. ال frites تقدري تشوفيها، تقدري تشوفيني دايرة الفريت، اما ال poisson pané كنكرهو. انا بعدا كنكرهو، مستحيل ناكل داك العجب، مستحيل. ذقتو واحد مرة ما حملتوش، عييت فوق منه بالحامض. عيد درت واحد la sauce فيها الثوم وقزبره ومعدنوس باش زعما والو ماشي تصرات لي. filet ديال ليدل ما فيها باس الواحد يتعاون بحال هاد الخرجات. بالعكس، انا الخرجات كنشجع المراة تعاون راجلها، يعني يعاونك وتعاونيه في الخرجات، ما يكونش عليك وما يكونش عليه. عندك فكرة كيف ندير نجيب عندي ماما تداوي عندي هنا فرنسا؟ باش تجي تداوي عندك فرنسا باطل فيها هي وما لونوها، خاصها تكون حارقه في فرنسا. اما الا غادي تجيبيها باش تداوي قانونيا، خاصك la prise en charge وخاصك ملايين صحيحه تكوني déjà وصلتيهم لهنا لفرنسا، لان الا جبتيها فيزا ديال maladie باش غادي تعالج، خص الملايين الممليانه. اما الا بغيت تجي visa touriste وتبقى هنا تعالج باطل، خصها تكون حارقه، تحرق الفيزا وتجلس، وديك الساعة يعطوها l'aide médicale de l'État وتقدر تداوي. انا وراجلي وجوج وليدات، والله كنوصلوا حتى ل 800 دورو، ما عرفتش منين. انا قلت لك كلشي على l'organisation، كلشي على l'organisation. انا حطها في راسي، من كنكون عشوائية كنخسر الفلوس، من كنكون عشوائية كنخسر الفلوس، من كنكون منظمة ما كنخسرش الفلوس. من كنكون عشوائية كتلقيني مشيت اليوم عند الجزار ونسيت، وعاوتاني مشيت عند الجزار ومشيت ل Grand Frais جوج مرات ولا ثلاثة في السيمانه، صافي لاش؟ من كنمشي مرة واحدة ل Grand Frais في السيمانه، ومن كنمشي مرة في السيمانة عند الجزار، ومن كنكون منظمة كنخسر moins. العشوائية هي اللي كتخرج على بنادم. قلت لكم واحد النهار، انا الباكيط الا بغيت نشريه كنشريه من ال boulangerie. علاش كنشريه غالي؟ علاش؟ باش ما ندخلش supermarché على باكيطه ب 60 سنتيم ولا 80 سنتيم ولا يعني الله شحال كدير دابا، ونلقى راسي هزيت وهزيت وهزيت. ميرسي ام كمال اختي. نلقى راسي هزيت وهزيت وهزيت. non، شي بجوج باكيطات من المخبازه ب2 اورو و40 ونرجع في داري، حسن ما ندخل على باكيطه ب 60 سنتيم ونحط معاها 15 اورو، 12 اورو. العشوائية هي اللي كتخرج على الانسان فقط. كتكوني عشوائية غادي تحطي الفلوس الصحيحه، حتى حاجة ما تزيك. mais 600 اورو كتزيني، 600 اورو كنكون منظماها، 600 اورو باينه. 600 اورو فيها واحد 250 اورو ديال اللحم في السيمانه، باينه. وشحال غادي تاكلي زعما انت الخضرة وديال les fruits؟ شحال غادي تاكلي؟ زيدي عليها ال ravitaillement بحال دابا لوبيا، عدس، بصاره وداك التخريق هذوك. من كتشري من الاول كتشري كمية فكيبقى لك مده. بحال دابا انا البصاره ما كنشريهاش كل شهر، ولا العدس ولا اللوبيا، يعني صافي نهار شريت داكشي اللي شريت، ديك 2 كيلو ولا 3 كيلو ولا 4، فهمتوا؟ ماشي كل نهار انا غادي نشري اللوبيا. لا، انا كندير السيمانة هي اللي كتنفعني، ديال الشهر ما كنعرف لهاش، ديال الشهر كتخرج عليا، ما كنعرف لهاش. ديال الشهر كيفاش غنشرح لكم؟ نعطيك مثال، مثلا الا شريت ديال الشهر كناكلوها قبل الشهر. oui، 600 الماكلة tout le mois، oui. الا كنت منظمة كنكون عارفه حساباتي، عارفه حساباتي. انا عندي في السيمانة 70 اورو ديال الجزار في السيمانه، كل سيمانه كنمشي، مثلا انا كنمشي بالاربع، كنمشي الاربع عندي 70 اورو فيها دجاجه مثلا. بحال البارح شنو شريت؟ نقولوا شريت دجاجه، ما تجي ماشي دجاجه صحيحه، خديت الفخاد وديت، انا كنشري بالحساب ماشي بالكيلو، والكبده والكفته. بحال دابا ال saucisses قطعتو، هادي شحال ما شرينا les saucisses، فهمتوا؟ المهم 70 اورو كيجي فيها داكشي ديال السيمانه. 70 اورو غادي ديري مرة كفته ومرة دجاج ومرة كبده وما عقلتش شنو، يا ربي ما عرفتش علاش مع واللحم ديال الطاجين، داكشي اللي غندير في الطاجين. انا ما كنشريش بالكيلويات، صافي كنجي للدار عندي مرة في السيمانة يا اما la dorade يا اما الراية، مرة في السيمانة يا اما la dorade يا اما الراية في السيمانه، d'accord. راجلي كياكل ال saumon قريب كل نهار، ما غاديش نهضر لكم على راجلي حيت ملي بدا ولا كيصرف راسو شي حوايج، ملي بدا سميتو كيجيب ال saumon بزاف. بحال دابا هو ما كياكلش اللحم والدجاج وداكشي، كياكل ال saumon، ما كيشريهش غالي، كيشري جوج مورسويات ديال ال saumon Grand Frais، هادوك حاسباهم مع الخضره، حيت ملي كنمشي Grand Frais كيتباعوا ب5 اورو 90، جوج مورسويات ديال ال saumon كيتباعوا ب5 اورو 90، كيتباعوا مع كنجيبو مع الخضره. السيمانه. عاوتاني شنو خاص؟ سمعي شنو كنجيب. كنجيب على لا 3 كيلو د البطاطا في السيمانه، كنجيب 2 كيلو ديال البصله، وكنجيب واحد بروكولي وواحد شيفلور، واحد بروكولي وواحد شيفلور، وكنجيب كيلو ديال الخيزو، وكنجيب ال filet ديال الدنجال وال filet ديال الفلفله. D'accord. اقزبر ومعدنوس والنعناع. شحال غتحطي في هذا الشيء؟ شحال غتحطي؟ Pareil pareil. شريت un grand morceau ب 12 اورو في Grand Frais. ال filet شريتي لهذا، oui، كيتباع ب 12 اورو، ولكن هذاك اللي كيجي filet كيكون فيه شي 4 ديال المورسويات الا قطعتيه. والفرماج انت غتحسبيه في Grand Frais؟ الفرماج كنشريه مع Intermarché. انا الخضرة كنجيبها من Grand Frais ومن عند الجزار، واللحم من عند الجزار، والشي الاخر من ال supermarché. كل حاجة كنعرف فين كدار كل حاجه. ما كاين الناس انا كنشوفهم كيدخلوا، انا كنشوفهم، كنكون انا واقفة عند الجزار، كيديو 4 ديال الدجاجات، كيديو 3 كيلو ديال اللحم، ما عرفتش واش ديال الشهر ولا ديال السيمانه، كيحطوا عند الجزار واحد 200 ولا 300 ولا 400. ما فهمتش، كنبقى غير كنشوف فيهم. والخضره الخضرة الخضره، ابخي الله اعلم، ابخي الله اعلم. المهم التقضيه ديال في Grand Frais راها باينة شنو فيها، كيكون فيها bien sûr حتى les fruits. انا كلشي tout ce qui est légumes كنشريه من Grand Frais، الا حاجة وحده شي مرات البطاطا كتعجبني ديال المغرب من عند الجزار، كنشري البطاطا. ها كنشريو. انا ما عرفتش اختي اللي كيخلصوا 400 و 300 دولار عند الجزار، واش السيمانة ولا في الشهر ولا في 15 يوم. C'est beaucoup. Nous sommes 5. Grand Frais c'est cher pour moi، la qualité ماشي cher، والحوايج ديالو ما كيخسروش. يعني كتشري مثلا بروكولي، حيت انا البروكولي كنديرو غير يا اما مفور يا اما صوبا، ما كنديرش الحاجة القطاني. لا، القطاني كنشريهم هادوك une fois، ما كنشريهمش كل نهار ولا كل شهر، كنشري بزاف، فهمتي؟ غنشرح لك. انا القطاني ماشي من الناس اللي كتشري مثلا كيلو ولا، يعني اللوبيا والعدس والحمص وهاد التخربيق كنشري بحال دابا نقول لك هادي 7 شهور ما شريتهمش، فهمتي؟ هادي غنقول لك علاش، يعني كنشري بزاف، ماشي كنمشي اللوبيا والعدس والحمص ما كنشريهمش، ماشي بحال الحوايج اللي كيخسروا، كنشري des grandes quantités وكنخليهم. D'ailleurs انا كاع وليت كنشري grandes quantités وكندم، حتى شي مرة كنلقى راسي مشات. بحال دابا هاد اللوبيا شريتها هادي اكثر من عام، هاد اللوبيا هادي، هاد اللوبيا شريتها هادي اكثر من عام. انا القطاني ماشي، ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، يعني القطاني ماشي كنشريهم انا كل نهار ولا نهار في السيمانة ولا، القطاني حيت كيصبروا كنشري des grandes quantités وكنخليهم. ما القطاني حاله خاصة، انا ما كنشريش زعما كل نهار تلقايني غادية نشريهم، non. وربما تلقايني من يبغي يدخل رمضان كنشري كمية كبيرة، صافي هذيك هي كتبقى لي كاع عام وعامين. فيهم les dates طويلة القطاني، 5 سنين يمكن، ما عرفتش شحال فيهم القطاني، واش 5 سنين والله ما عرفتش شحال فيهم. كندير bon stock راه غير صدفة، حيت ما طيبتهاش اللوبيا بقات، يعني فهمتوا. بحال دابا انا الروز البنات كنشري الخنشه ديال 25 كيلو، الروز كنشري الخنشه ديال 25 كيلو. علاش قلت لك ملي كتكوني منظمة ماشي بحال ملي كتكوني عشوائية، فهمتوا؟ ماشي كل نهار تمشي تشري الروز، ماشي كل نهار تمشي تشري ال pois cassés، ماشي كل نهار تمشي تشري الحمص، هادشي ما كتشريهش كل نهار. كتقطع كل 3 ايام تقضيه ناقصه، ماشي مزيان، هذاك هو اللي كيخرج عليك، خايبة هذيك. بحال دابا انا من الاربع مثلا نقدر نمشي Grand Frais ولا حتى الخميس، حيت الاربع كنمشي عند الجزار، نقدر الخميس نمشي Grand Frais، كنلقى عند الباكستانيين اختي والهنود وداكشي كيبيعوه. انا من كورونا ما شريتش الروز، راجلي شرا لي خمسة، لا ماشي من كورونا، يا ربي تسمح لي، ملي بدات الحرب ديال اوكرانيا راني عاقله، راجلي مشى شرا لي 75 كيلو ديال الروز. اوه اختي، انا الجزار كنطيب، نشري شنو غادي نطيب، شنو غادي نطيب، ما كنشريش باش نعمر stock. بخير بحال دابا مثلا كانوا غيجيو عندي ضياف ولا غيجي شي واحد يجلس عندي، ça c'est autre chose، كنعمر الثلاجه. بحال دابا اللي كانوا جايين عندي دارنا من المغرب، راه ماشي هي التقديه ديال دابا. غادي نمشي كنشري الدجاج، كنعمر ال congélateur بالدجاج، نعمرو بالكفته، نعمرو بال côtelettes مثلا، على حسب غيكونوا عندك الضياف. mais دابا حنايا بوحدنا، انا وراجلي وولادي، انا وراجلي وولادي، واش غادي ناكلو اكثر من كيلو ديال الكفتة في السيمانه؟ راه حتى صحيا ماشي مزيان. كيلو كفته في السيمانه، دجاجه في السيمانه، فهمتوا؟ Dorade ولا جوج ديال les dorades، كنشريو deux dorades كيزينو كيفوت شقنا، ولا كنشري الراية مرة مرة كنشريو السردين انا وراجلي. شنو اخر؟ فهمتوا؟ يعني كنشريو داكشي، الكبده، كنشري الكبده، شريت البارح الكبده. ما فهمتش كيفاش نشرح لكم. يعني انا من كنكون عارفه شنو غادي نطيب، عارفه شنو غادي نطيب، ما كنشريش عشوائيا. كنبقاش نقول عطيني اللحم، عطيني الدجاج، عطيني، بحال دابا دوك اللي كيشريو القطبان ديال الدجاج كيقتلوني بالضحك. انا بوحدي كناكل dorade، حتى حنا كنشريو جوج حيت غير حنا بثلاثة اللي كناكلوه، انا وراجلي وبنتي. الاخرين ما كياكلوش la dorade، كندير لهم يا اما الراية يا اما كندير لهم شي حاجة اخرى. ما كنديرش programme، mais انا في programme في راسي، programme في راسي. بحال دابا راني عارفه شنو غنطيب هاد السيمانه. اي اي اي، كل واحد وطريقته في التسيير، ما كنصرفوش بحال بعضياتنا، هادي اكيد. داكشي علاش كتلقاي يمكن 4 الناس كيصرفوا اكثر من 6 ديال الناس. كاين اللي عاوتاني، اسمحوا لي، كاين اللي كتمشي تحط، وانا شفتهم وحتى انا كان راجلي منهم وحيدتها منه، غير les gâteaux ديال Auchan ولا منين les gâteaux، غير les gâteaux و les chips اللي كان كيجيب والفواكه الجافه، كركاع ولوز وهاد التخربيق، هادو بوحدهم كان كيحط فيهم شي مرة 120 اورو. كيدخل ويخرج يحط 120 اورو. كندير هاك، حتى حاجة ما تنتكل، حتى حاجة ما تجلس لي سيمانه، حتى حاجه، حتى حاجه. داكشي بس كيطوروا عليها تما. الكاطو كيفطروا به ويفطروا، يديروا ال goûter، يفطروا، يديروا ال goûter، في 3 ايام كيكملوه. حتى حاجه، حتى حاجة ما كتبقى. وديك 120 اورو، سمحي لي، غندير بها مشاريع، ماشي ندير بها الحليب، دانون، الفرماج، عصير، cornflakes، biscuit، طون، الخضرة، فاكهه، سقطه، جزر، الحوت، لوازم التنظيف. هادو هذه التقضيه ديال اي اسره، هذه هما التقضيه ديالنا كاملين. كتختلف الكميه، la quantité اللي كتختلف، ماشي التقضيه. كلنا كنشريو الطون وكلنا كنشريو البيض. بحال دابا انا كنشري 30 بيضة كتقدني في السيمانه، 30 بيضة كتقدني في السيمانه عادي. الا ما درتش les gâteaux ولا ما شاركتش معكم الوصفات ديال les gâteaux، ما كيبقى تاكلوا غير الشيبس. الحمد لله. انا يا اختي كنصرف بشوية بعشوائيه، خايبة ديك العشوائيه، راني كنقول لكم راه خايبه. انا ملي كنصيفطو كندم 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 كندم، خصوصا ملي كنشوفو شحال ملي كتشري دنجال filet. انا قصدت filet، واش فهمتي شنو ال filet؟ زعما ال filet زعما جامعينو في ال filet، كيكون كيلو جامعينو في un filet، ماشي filet. سي يمكن صحابها كنشري مقطع filet، non، يعني ال filet، حنا كنقولوا ال filet. كنسمع شي مرات les budgets ديال الناس 900 اورو كنتخلع. هاكا انا كتجيني بزاف الشبكه. voilà، filet هو الشبكه. خليو الرجال يصرفوا، غادي تخرج يخرج. انا بعدا راجلي لا صرف ça va pas du tout، ça va pas du tout. كيصرف اكثر مني، كيخسر اكثر مني، بصح ما كناكلوش مزيان بحال اللي كنصرف انا. mais كنصرف انا كناكلو حسن. بحال دابا انا الحوايج الغاليين، بحال دابا ال côtelette راه كيتباع 19 اورو الكيلو. شحال كيتباع عندكم نتوما ال côtelette؟ ال côtelette واش انا غادي نجيبو؟ ما غاديش نجيبو، نجيبو مرة في الشهر côtelette. ما نكذبش عليكم، نقول لكم علاش. باش ناكلو 3 ديال الكوتليطات لواحد خصنا 50 اورو، 50 اورو باش ناكلو جوج كوتليطات ولا 3 لواحد، بزاف بزاف. حنا عندنا 19 اورو الكيلو ال côtelette، 19 اورو، يعني 19 اورو ناكلو وحده لواحد. ما عندنا على حالتنا. نقدر نجيبو مرة في الشهر، ما غاديش نجيبو كل نهار، اصلا ما عندي ما ندير به. كيصرف في الماكلة اكثر من 3000 اورو، مع احترامي حبي للسيده، مستحيل. يقدر يصرف 3000 اورو. انا كنعرف شي وحدين يقدروا يصرفوها. عاد 3000 قليله، 3000 قليله. كاينين شي وحدين ملي كيمشيو غير مترو كيحطوا 1500، 1000 اورو في المره، كيتقداو للدار بحال كيتقداو لل restaurant. كاينين، عادي عادي. علاش ما تيقيهاش؟ تيقي، غير تيقي. لا والله الا كاين اللي كيصرف. خديجة مازال، واه خديجة معروفة بالمصروف بصح. خديجة كتشري كميات كبيره، هادشي علاش كتصرف بزاف. حنا عاد نهضروا، كتشري هي ياك خديجة بحالي بحالها، هي وراجلها وثلاثة د ولادها كاع. قبل ما تجي خالتي ميلوده، قبل ما تجي امها، كانوا خمسة بيهم بحالنا. داكشي كنصرفو انا ضرب، ولكن عاوتاني ماشي نفس الطياب. خديجة عندها l'hôtel كثار، عندها ال restaurant كثر مع عباد الله، يعني راجلها مطيبه له حاجة وهي مطيبه لراسها حاجة وولادها مطيبه لهم حاجه، فهمتوا؟ c'est normal، c'est normal، حيتاش عندها بزاف د الوصفات كطيبهم في النهار. كتلقايها في نفس النهار دايرة البسطيله ودايره هادي ودايره، c'est normal. علاش قلت لكم راه الفرق بيناتنا ماشي في الماكلة وصافي، الفرق بيناتنا في الكميه. بحال دابا انا نشري كيلو تفاح، يقدر نكون مع شكون هادي مثلا، الحمد لله انا نشري كيلو تفاح والحمد لله تشري 3 كيلو تفاح. تقولي لا ولادي كيعجبهم التفاح، شري اختي ولادك 3 كيلو تفاح بصحتك. يقدر انا نشري 2 كيلو ديال البنان، هي تشري 5 كيلو ديال البنان. فهمتوا؟ واش فهمتوا؟ واش فهمتوا الفرق؟ هذا هو الفرق. انا كنشري مثلا في السيمانة كنشري 5 ديال l'avocat، l'avocat 5. كاين اللي في السيمانة كياكل خصو على الاقل واحد 20 avocat خصو يكون. انا ماشي كل نهار كندير l'avocat في الشلاضه، في la salade. انا ما كنديرش l'avocat كل نهار، كنشري 3. كاين اللي كل نهار خصو l'avocat، ايوا c'est normal غيصرف اكثر مني. l'avocat غاليه، l'avocat غاليه. انا مثلا الكيوي كنشري 5 ولا 6 في السيمانه، ما كنشريش اكثر من 6 الكيويات في السيمانه. كاين اللي كيشري الكيوي 2 كيلو، 3 كيلو في السيمانه. ففهمتوا شنو بغيت نقول لكم؟ راه حنا ماشي بحال بحال. راه ديك الخمسة ديال الكيويات راه 3 عاد كيسمعوا منكم من المرة اللي دازت، 3 راهم عاد تما كيسمعوكم. وعلاش نشري بزاف؟ شحال كتخسري في الشهر تقضي؟ راه قلت لك 600 تقريبا، 600 الا انا اللي صرفت بوحدي، وإلا كنت منظمة ماشي عشوائيه. الا كنت عشوائية حاجة اخرى، الا كنت عشوائية حاجة اخرى. 600 فيها l'avocat، bien sûr فيها l'avocat. علاش ما تكونش فيها l'avocat؟ l'avocat كنشريها ب 99 سنتيم الوحده، 3 اورو l'avocat في السيمانه. الوقت غلات، عييت من بلاني، جربت قضية الشهر، جربت الثانية شاد الناس ديال السيمانة ولا اكثر. واش نتغداو؟ شنو هي حنا؟ واش تهضر الناس ديال السيمانة ولا كل شهر؟ فهمتش. Les courses، الجزار bien sûr، un grand frais، الخضره، قزبر، معدنوس، نعناع. ال ravitaillement ديالي كناخدهم حاليا من Intermarché حيت هو اللي قريب لي، ما كنبغيش نمشي لبعيد. صافي، هادشي اللي كاين. ملي كيكونوا جوج تقدري ما تكونيش تصرفي. نقولك علاش تعرفيش تصرفي، حيت جوج الناس كيكون واحد عاد حنا في ايامات الزهو كي كيقولوا. انا وراجلي ملي كنا غير بجوج بينا كنا عطينا غير القليان، قليل اللحم، قليل الحوت، قليل الفريت، قليل الدنجال، قليل الفلفله. انا avocat كنشري وحده في السيمانه، كنشري 3 quand même حيتاش كنبغيها في la salade. وكما قلت لكم كندير شي وحده ولا في السوشي للدراري ضروري. après ما عنديش مهمه، après ما عنديش مهمه، ما كنمشيش لل marché حيت حنا عندنا ال marché غالي. عندك وجبة في النهار ولا جوج؟ ça dépend، ça dépend. بحال دابا اليوم درت الكفتة في الغدا ب la sauce tomate normale، وخصني نطيب العشاء وغندير معاها الكينوا، وولدي غندير له الروز. مارجي هو اللي خرج عليا اختي، انا كيجيني غالي. Intéressée pour le Thermomix سيرين، تواصلي معايا 07 78 82 22 36. راني حافظاها، sinon راه مكتوبة برا، محطوطة في حدا السمية ديالي برا في التيك توك. حتى ديك نقول لكم فوقاش كنا كنخسروا الفلوس. دابا عاد تفكرت، كنا دايرين فضيحة وريضنا، bien sûr ريضنا. كنا كنمشيو للفيرمات ولا كنشريو عند مول الفيرمات. كان واحد مثلا، واحد خينا حنا هنا فين كنسكنو مع راجلي وصحابو، كان كيجيب لنا يا لاله الدجاج البلدي. وهو من كيجيب الدجاج البلدي كيجيب كمية كتكوني موسعه، يعني حيت ما كيجيبش دائما. راجلي اول مرة غيشري، صحابو شراو 12، شراو 8، جاو حتى هو جاب لي بحالهم، جاب لي يمكن 10 اول مره. وانا قلت له ça va pas، قلت له انا ما بغيتش، علاش انا نشري 10 ديال الدجاجات بلديين؟ اصلا ما عنديش congélateur ديال 10، خصني نخوي كلشي الا بغيت نحطهم. قلت له ما غاديش تعاود، ça va pas. قلت له انا ما بغيتش، علاش انا نشري 10 ديال الدجاجات بلديين؟ اصلا ما عنديش congélateur ديال 10، خصني نخوي كلشي الا بغيت نحطهم. قلت له ما غاديش تعاود، 10 ديال الدجاجات بلديين، اصلا ما عنديش congélateur ديال 10، خصني نخوي كلشي الا بغيت نحطهم. قلت له ما غاديش.